سيدي الوزير، لا أجد كلاما أقوله لكم بعد كل ما قيل، ولذلك فقد أسالت زيارتكم الكريمة الشعر على لساني وفجرت الإبداع في صدري، فانطلقت أجدو بهذه القصيدة. مرحبا بكم، ولعلها تنال إعجاب سيادتكم. البدر ساب السما ومن عندنا بيطلع، يا ضي في وجود الوطن بيشعشع ويشعشع، اليأس من بسمتك بيجري ويفلسع، شمروخي بيحن لك، شمروخي قنديلك العاش مقطوم في حضني، يا سبب نكبتي وحزني. انت انسان سافل ومنحط وحقير وما تربيتش، وانا اللي هربيك.